وقد دفعت لقمة العيش صاحبها إلى مغادرة الأوطان، فعاد جثمانه في نعش من الخشب والأغصان. فيا أسفاه على لقمة جعلت صاحبها صعب النسيان، لما بها من جرح وألم والكثير من الأحزان. حدثت هذه القصة في العراق، فأثناء الحرب العراقية الإيرانية التي حدثت في الثمانينات اضطرت السلطات العراقية أن تستعين بالعمالة الوافدة من خارج العراق لسد النقص في كثير من الوظائف في العراق، لأنهم كانوا مشغولين في الحرب مع إيران. وكانت تلك العمالة من مصر التي تمتلك أعظم الثروات البشرية ذو الكفاءات العالية، سواء من عمالة فنية محترفة أو معلمين أو أطباء أو مهندسين، بخلاف باقي المجالات الأخرى. وفي ذلك الوقت دخل على العراق تقريبا 2,000,000 وافد مصري، فقد كان العدد كبير جدا، وبالفعل كانت العراق تحتاج لهذا العدد. ولكن بعدما انتهت الحرب العراقية الإيرانية أصبح هناك الكثير من الجنود العراقيين خارج الخدمة العسكرية، وعندما رجعوا للأسواق وللوظائف لم يجدوا لهم مكانا. وكان ذلك ليس عيبا من المصريين، وأيضا ليس عيبا من العراقيين، لأنهم يطلبون وظيفة في بلدهم، لكن أصبحت فرص العمل قليلة لهم. فالخطة التي رسمتها الحكومة في ذلك الوقت لم تتم دراستها بالشكل المطلوب، ومن هنا بدأت تنطلق الشرارة الأولى للمشاكل بين العراقيين وبين العمالة المصرية الوافدة التي سكنت العراق. ومن كثرة العمالة المصرية التي كانت موجودة في العراق في ذلك الوقت جعلوا لهم منطقة كاملة تسمى حارة المربعة، والذي يدخلها لا يعتقد أبدا أنه موجود في العراق، بل يعتقد أنه موجود في مصر، لأن كل المحلات بالمنطقة أصبحت محلات مصرية، وكانت هذه المنطقة يتجمع فيها جميع العمال المصريين. ومع بداية ظهور المشاكل عندما أصبح الناس العاطلين عن العمل يتكلمون بأن العمالة الوافدة أصبحت زيادة عن الحد وخلافه، قامت إحدى شركات الإطارات التي كانت توظف عشرات الآلاف من العاملين من الجالية المصرية في محافظة الديوانية بخفض رواتبهم إلى 60%. فغضبت العمالة بشدة وأخبروا السفارة المصرية الموجودة في بغداد بأن هذا الوضع غير مقبول، لأن الرواتب تخفيضها بهذه الطريقة ستكون غير كافية للمعيشة. وكانت الشركة تبرر موقفها بأن الحرب التي خرجوا منها على التو هي التي تسببت في الحالة الاقتصادية للشركة التي تستدعي إجراء ذلك. وكذلك أصدرت السلطات العراقية قرار بمنع تحويل الأموال خارج العراق لأكثر من 10 دنانير للعامل في الشهر الواحد، وكذلك للأطباء والمهندسين لا يتجاوز التحويل 30 دينار عراقي في الشهر الواحد. ولم يكن المقصود بهذا القرار العمالة المصرية فقط، بل كان المقصود به أي شخص وافد موجود في العراق. وقد يكون العراق لا يلام على هذا في ذلك الوقت، لأنه تو خرج من الحرب ويحتاج إلى السيولة المالية. تضايق الناس الذين يعيشون في العراق بهذا القرار، وأكثرهم كانوا من الجالية المصرية. وفي نوفمبر عام 1989 كانت الشرارة الثانية التي فجرت الوضع أكثر وأكثر. كانت في ذلك الوقت تصفيات كأس العالم، وكانت هناك مباراة بين المنتخب المصري والمنتخب الجزائري، وقد فاز المنتخب المصري على المنتخب الجزائري في هذه المباراة. فقام المصريون هناك بالاحتفال بالمنتخب وصنعوا مسيرات في منطقة المربعة التي كانت تعج بالمصريين، وأصبح الوضع غير مرتب. وكان هناك الكثير من الناس الحاقدة على فوز المنتخب المصري، من الذين يقولون أن المصريين أخذوا وظائفنا. وإذا بشخص عراقي مختل عقليا يركب إحدى السيارات ويقوم بدهس الكثير من المصريين الذين يحتفلوا بفوز منتخبهم بسيارته.
وإصابته ويتسبب في وفيات وإصابات كثيرة. فقام المصريون وأمسكوا بهذا الرجل وأخرجوه من السيارة وقتلوه. وتدخل رجال الأمن وحدثت معركة دامية مع مئات الآلاف من العمالة المصرية الوافدة الموجودة في هذه المنطقة. فقد حدث التحام وإطلاق النيران وتكسير السيارات وخلافه. وقد ظلت السلطات العراقية يوم كامل تحاول السيطرة على الوضع إلى أن تم بالفعل إنهاء هذه المشكلة. ولكن للأسف خلفت هذه المشكلة مئات الضحايا والوفيات من الجالية المصرية. انقلبت الدنيا في الصحافة المصرية بعد نشر صور الكثير من الجثث. وتدخل رئيس الوزراء المصري وكذلك السفير المصري الموجود في العراق والسفير العراقي الموجود في مصر. وقالوا في البداية للناس إن الذين توفوا في الاصطدام أثناء الاحتفال 7 أشخاص فقط. وهنا هدأ الوضع قليلا، وبالفعل وصلت أول طائرة من العراق إلى مصر وكان بها 7 نعوش. ولكن بعدما هدأت الأمور وفي اليوم الثاني وصلت طائرة وفيها عشرات من النعوش. وفي ذلك الوقت كان لا يوجد كما تعرفون السوشيال ميديا أو إنترنت، فالخبر يصل إلى أي بلد آخر متأخر ولا يوجد إلا التغطيات الصحفية. والصحافة وقتها لا يستطيعون تغطية الخبر بشكل شفاف لأنهم لا يعرفون حقيقة الأمر، هل بالفعل هناك وفيات كثيرة أم لا. بعد ذلك اكتشفوا أن عدد الوفيات يفوق 1000 شخص. وكذلك قامت السلطات العراقية بتخفيض سعر تذاكر الطيران لكي يستطيع باقي المصريين أن يخرجوا من العراق. وتم ترحيل أكثر من 1,000,000 وافد مصري وبقي هناك 1,000,000 فقط. فهذه الحادثة في هذا الزمن هي التي فجرت الأوضاع. ولكن حمدا لله عادت العلاقات طيبة من جديد. سميت هذه الحادثة بالنعوش الطائرة أو التابوت الطائر الذي نقل عن طريق الطائرات من العراق إلى مصر، ورحم الله الجميع. وقد دفعت لقمة العيش صاحبها إلى مغادرة الأوطان، فعاد جثمانه في نعش من الخشب والأغصان. فيا أسفاه على لقمة جعلت صاحبها صعب النسيان، لما بها من جرح وألم والكثير من الأحزان. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.